اوكي، في عندنا example هنا for DFT circular convolution. For example, give read sequence xn and the system sequence طبعا هاي found their circular convolution using frequency domain. Confirm your answer using time domain or n domain. Okay. ممكن تعبرها k. فهون ال n صار زي ال k. فعندنا معادلتين هون اللي هي السينثيسيس. لاحظ بنقسم على n وهاي الإشارة هون تتحول موجب. بعدين نحولها هون xn 1 over m n minus 1 from r equals 0 to n minus 1 هون. هاي 1 xr بعدين w بنحط minus 1 هون علشان هاي صارت positive. وتلاحظ هون انه wr هاي معرفة wm to power rn equal minus هون. وبالتالي إذا صارت هاي موجب هاي بتصير اللي هون سالب. نفس الاشي اللي هاي بنكون عارفينها اللي هي xr تساوي from n equal 0 to n minus 1. بتضل ال xr للإشارة هي another sequence. xr and both are sequences. طبعا m the number of samples. فبنروح هون بتضل نستخدم نظام هاي الأسهل W2NR. نضربها نعمل ماتريكس. ال N هي columns 0 column 1 بعدين ال R اللي هي rows 0 row 1. طبعا هون الفريكونسي اللي هي x0 x1 بنعوض بنروح على هاي بنعوض محل W20 الروتيشن هون تطلع أول واحدة 1 1 1 ما عدا آخر واحدة ماينس 1 لأنها W21 واللي هي هون. لاحظها. بعدين نضرب وبطلع عندنا الجواب 3 minus 1 للإكس آر. طبعا ترانسبوز طبعا. هسا الاتش ار نفس الاشي ما عدا بدنا ننتبه لهون. هاي كلها بوزيتيف. هذول 1 1 1 لأنها 0 سواء كانت بوزيتيف أو نيجاتيف. يعني هذول اللي هون 0 سواء كانت ال ار بوزيتيف أو نيجاتيف. ما عدا هاي اللي هون تختلف. لأنه لما نروح هون هي ماينس 1 بس من المعادلة هاي إنه بنحط العلاقة هاي اللي هون بنحط ماينس 1 صار بنضربها ماينس 1 بالصفي إيش؟ هي 1 بالصفي ماينس 1. اوكي. هسا ننزل لهون بطلع الاكس ار من وين صفينا هون بالانفرس. يعني عملنا نفس الاسلوب للاتش ار والاكس ار. هذا المثال نروح على الانفرس. الانفرس ما صفر فهون طلعوا 1 1 اللي نحكي عنه. لما نضرب اتش ار اوكي صار هاي بتضل ماينس 1 لانه لسه ما عملناش انفرس. احنا لسه بالمعادله الاولى ضربناها طلع الجواب 2 0.
بس الافر تساوي يعني نضربهم بعض ونطلع الكونفولوشن فريكونسي دومين اكس ار واتش ار، بس نضربهم نقطة بنقطة، يعني نضرب هاي 2 ب3 وبنعوض 6. لاحظ هاي 3 ضرب 2 بنعوض 6، وبعدين -1 ضرب 0 بطلع الجواب 0. يعني نضربهم نقطة نقطة، ما تلاقي بنعملها نقطة زي هيك وبعدين ستار عشان نضرب نقطة نقطة، نضربهم as matrices. أنا بصفر هسا هون بنشقلب الإشارة، لاحظ هذاك 1 1 1، فلما نستخدم هاي اللي هون في ماينس، هاي 3 أسهم صادات عليها، هاي اللي هون فيها ماينس، فهون الجواب الأصلي ماينس، فبنشقلب الإشارة. أوكي، فبنشقلب الإشارة إلى وين راحت؟ الجواب الأصلي 1، فبنشقلب الجواب الأصلي -1 على إنه هاي cos باي is -1 هون، فبنشقلب نحطها كأنها وبعدين بنشقلب كأنها فاضي DFT، والانفرس بنروح وين ما في ماينس وبلس ما عدا اللي فيهم زيروز بنشقلبهم. اوكي، ما عدا هذولا اللي هون الحفة من فوق وتحت، يعني هاي وهاي الرو فيرست رو فيرست كولم. هسه الباقيات بنشقلب الإشارة، زي هون شقلنا بالإشارة بالانفرس، يعني الأصل -1. اوكي، بعدين نضرب ونقسم على ام، طبعا ام هي 2، ولما نضرب بطلع الجواب تساوي 3 والانفرس يساوي 3. هسه نروح لهون بدنا نعمل روتيشن للماتريكس، أخذنا هاي وديناها لفوق، 2 1 هاي صارت دايجونال انتهى. بعدين هاي نعمل روتيشن للإكس ان، وهاي الاتش ان كما هي، نضرب بطلع الجواب 3. هسه بتلاحظ سواء عملناه بالفريكونسي دومين طلعنا الانفرس، وبالتايم دومين عملنا كونفولوشن بهاي الطريقة اللي هون الجواب كما هو، يعني 2 نفس الشيء. فبنحط إذا الفريكونسي دومين convolution in time domain and end domain يساوي multiplication and frequency domain even بالسيركل convolution. هسا لما نروح لماتلاب هاي الكماندز هون إذا بدك تستخدمهم بنحط لك إياهم بالكومنتس. copy هاي بنحطهم هون إذا بنزلوا، لا بنزلوش. أوكي، لا لا. أوكي، شكرا.